بتصادف سنة 2018 الذكرى المئوية لانتهاء مجاعة لبنان الشهيرة يلي بلشت بال 1915 وانتهت بال 1918 مع نهاية الحرب العالمية الأولى. وكانت المجاعة آخر كارثة قطع فيها لبنان خلال عهد السلطنة العثمانية. هلأ صحيح اجت كتير كوارث بعدين، بس هيدي قصة تانية. خسرت السلطنة العثمانية الحرب وقت انتصروا دول الوفاق على دول الحلف. بالمدارس بيحكي كتاب التاريخ مطولاً عن هالمرحلة، بس بيقطع سريعاً عن المجاعة، مع أنه عندها تأثير كبير على تشكيل الكيان اللبناني اللي بنعرفه اليوم. كتاب التاريخ بيخبر القصة المعتمدة: حصار بري من العثمانيين، حصار بحري من دول الوفاق، الجراد يلي ما أجا بوقته أبداً، والمطران عريضة يلي باع صليبه. قصة المجاعة ما بينقصها تهويل، فهي مليئة بهالتفاصيل المهمة والخطيرة. الناس أكلت بعضها عن جد، وحجم المعاناة كان كبير لدرجة خلف وراه صدمة خلت اللبنانيين يعملوا شيء رح ننشهر فيه قد ما منعيده مرارا وتكرارا بتاريخنا. طوي صفحة الماضي بلا ما نحكي عنه، بس هلأ رح نحكي عنه. لنرجع شوي لورا. بوقت لبنان ما كان دولة، كان متصرفية مستقلة إدارياً تحت تصرف الدولة العثمانية، بيحكمها متصرف أجنبي مسيحي عثماني غير تركي وغير لبناني، بتعينوا الدولة العثمانية بموافقة الدول الأوروبية العظمى. الفكرة معقدة؟ إيه شوي، بس تعالوا ما ننسى قانون الانتخاب اللبناني بال 2018. المهم، المتصرفية كانت فعلياً بتضم 7 أقضية حالية، بالإضافة إلى الهرمل ودير القمر اللي عندهم امتيازات خاصة. بس الحرب العالمية الأولى غيرت كل شيء. بال 1914 فاتت السلطنة العثمانية بالحرب ضد دول الوفاق. عينت أحمد جمال باشا قائد جديد للجيش الرابع وحاكم على بلاد الشام، يعني ما يعرف اليوم بسوريا ولبنان وفلسطين وصولاً للحجاز. تنرسم صورة عن جمال باشا. بالإضافة لارتكابه مجازر بأرمينيا بال 1909 باسم سياسة التتريك، بيحمل جمال باشا مسؤولية قرار عزل المتصرفية بالحصار البري. لكب بالسفاح من كتر عنفه بعد إعدامه لوطنيي بلاد الشام ب6 أيار 1916 يلي صار عيد الشهداء بلبنان اليوم. وبال 1915 قرر جمال باشا أنه المتصرف بجبل لبنان رح يصير مسلم عثماني، والاستقلالية الإدارية اعتبره أكلها الجراد مع الأخضر واليابس. الجراد كتير بينحكى عنه بين الناس بلبنان كأنه السبب الأهم أو الوحيد حتى للمجاعة، ربما لأنه هو أكثر سبب غريب بالمجاعة، وكأنه مؤامرة كونية. ما كان بيكفي حصار العثمانيين البري يلي خنق المتصرفية، أو الحصار البحري يلي فرضوه دول الوفاق للضغط على السلطنة العثمانية. وصل الجراد ليزيد على الطين بلة ويسلب المحاصيل الزراعية بالمنطقة. التحليل الشائع للمجاعة بيقول إنه العثمانيين جوعوا مسيحية جبل لبنان. هالمقاربة صحيحة بس ناقصة. كان الهدف الأول للسلطنة إنه تعزل المناطق يلي شعبها بشكل خطر انقلاب، وبطليعتهم سكان متصرفية جبل لبنان والأرمن. هالأمر بحط تدابير العثمانية وعلى رأسهم جمال باشا بإطار استراتيجي حربي بيظهر من سردية المظلومية اللي بتتجاهل تفاصيل تاريخية خطيرة ومفيدة. وضروري هون نقول إنه هالشي ما بيبرر المجازر ووحشية التدابير العثمانية، بالعكس بيسلط الضوء على تفاصيل تاريخية أساسية كانت راحت بطوية الصفحة وانتست. لنبلش بالأسئلة البديهية: كم شخص مات من وراء المجاعة؟ بالحصيلة، رغم عدم إجماع المؤرخين على الرقم بالضبط، آخر تقييم يرجح عدد ضحايا المجاعة بجبل لبنان حوالي 100,000 من أصل ما يقارب 400,000 وشي. ورغم التفاوت بالأرقام، بيضل خسران لبنان بحدوده الحالية بين ربع وثلث سكانه، وهي من أعلى نسبة وفاة بسبب المجاعة عالمياً للحرب العالمية الأولى، ولهيك بلبنان بيسموها حرب المجاعة. خلينا نتذكر إنه نحن بحرب عالمية، فكل المنطقة تأثرت مش بس لبنان، وتراوحت الخسائر بسبب المجاعة بسوريا الكبرى يلي ضمن المتصرفية بين 350 و500 ألف نسمة مع انتهاء الحرب. ويقدر بمدينة بيروت أنه مات 40,000 شخص بسبب المجاعة. هيدا بين البيرتي والنازحين من جبل لبنان. وجنوباً كمان تفشت المجاعة، وبيحكي عنها الشيخ علي زين الدين يلي بيرسي بمذكراته بعض الأشخاص يلي ماتوا بسبب سوء التغذية بقرية جبشيت. وطرابلس ما سلمت من الجوع، والجوع فرجة أبشع وجوه الناس بهالمرحلة، بس رح نحكي عنها بعدين. ليه ما كان في خبز بالمتصرفية؟ لأنه كان عندهم غير أولويات اقتصادية قبل المجاعة. كان يعتمد جبل لبنان بشكل خاص على زراعة التوت لتربية دود الأز يلي بيصنع خيوط الحرير، والاقتصاد اللبناني كان مرتكز بشكل كبير على بيع محصول شرانق الحرير. المتصرفية ما كانت بتضم سهل البقاع الزراعي، والأرض الجبلية ما بتقدر توفر غذاء لأكثر من 4 أشهر، فكانت تشتري مواد الغذائية. بمعنى آخر كانوا يزرعوا ليبيعوا مش لياكلوا. وأصلاً تتذكروا الجراد أكل التوت وضرب المحصول، ومع الحصار البحري والبري ما عاد فيهم يبيعوه ووقف التصريف،
ولأنه وقف التصريف وقفت المصاري، وليجيبوا مصاري اضطروا يبيعوا أراضي على رخيص. طبعاً هيدا يلي كان عنده أراضي يبيعها، فالفقير مات من الجوع. هيدا كله بلا أخذ بعين الاعتبار خسارة الليرة التركية قيمتها عشية الحرب بعد الانتقال من العملة الذهبية إلى العملة الورقية. طب ليش ما استوردوا قمح؟ استوردوا، أصلاً ما كان فيهم إلا يستوردوا، بس حتى هالشي تعرقل. الحصار البحري ضرب حركة المرافق بالمدن الساحلية. الحصار البري اللي فرضه جمال باشا من جهة ومصادرته من جهة تانية لكل وسائل النقل لخدمة الجيش صعبوا كتير عملية النقل البري بما فيه الترين. وإيه، كان في ترين بلبنان، كانت السكك ممتدة بالسلطنة بس مقطوراتها قليلة. مع الحرب زادت أسعار المحروقات وزادت معها كلفة النقل، وياما تكرر مشهد القمح ناطر بالمحطة والترين عسى إنه يوصله. أما لأنه الترين تحول للجيش على آخر تكة أو تبرطل سيء الترين تياخد غير حمله. وتتعقد الأمور أكتر، منع جمال باشا التجارة الحرة بالمواد الغذائية ليضبط الأسعار ويتحكم بالتوزيع على كل المناطق. كيف؟ خلق نقابات لتنظيم الاستيراد، وبعدين وكل أفراد معنيين بشراء القمح من خلال إعطائهم وثائق خاصة. لكن انحلت؟ لا، هيدي التدابير البيروقراطية فشلت وحدة ورا التانية وقت تحولت لاحتكار، وسمحت لاستغلال الأوضاع والانتهازية، وفتحت أبواب السوق السوداء على الآخر. وكان في كمان عقلات تانية وين المصالح اتضاربت. واحدة من القصص إنه بعد ما ترجت بلدية بيروت الحاكم جمال باشا ليأمن لهم قمح بنيسان 1914، وعدهم بأمر نقل 30 ترين محمل قمح لبيروت وجبل لبنان أسبوعياً من الشام. حلت لكن كمان لا، ما انحلت، لأنه رفض رئيس بلدية دمشق أوامره خوفاً من انخفاض كمية الطحين بولايته وزيادة أسعارها بالمقابل وتأزيم الوضع بالشام. لما جربوا العثمانية يفرضوا أسعار موحدة منخفضة على السوق، رفضوا التجار والمزارعين هذا الشيء، واستفادوا من محدودية الحبوب والقمح ليخبوا شو عندهم ويبيعوه بالسوق السوداء لناس قادرة تعرض أسعار أعلى. عادة، وهون كمان الفقير بيموت من الجوع. ومع حلول سنة 1915 معظم الحبوب ببيروت وجبل لبنان كانت مهربة ومصدرها السوق السوداء. صار في مبادرات من الدولة العثمانية لمعالجة الأزمة. وقت عين عزمي بيك والي على بيروت بأوائل 1915 حاول يحلها بتأسيس وكالة حبوب بيروت، ولفترة وجيزة نجحت الوكالة بالسيطرة على سعر القمح وإبقائه أرخص بكتير من سعره بالسوق السوداء. بس بأقل من سنة فشلت هالمبادرة رغم محاولات الدولة الجدية للمساعدة. فشلت أمام خوف المنتجين والتجار من الخسارة والإفلاس وإرادتهم يستفيدوا من محاصيلهم إلى أقصى حد بطبيعة وضع الحرب والمجاعة. هالعوامل زادت عادة الاكتناز عند المنتجين وأزمت مباشرة الوضع الاقتصادي وأسعار القمح وباقي الحاجيات. تنفهم تأثيرها أكتر، خلينا نطلع على مخزون القمح بالمنطقة. حوران مميزة جغرافياً وسياسياً، أرض بركانية خصبة وأمطار كثيفة خلتها تشتهر بشغلتين: العرايش والقمح. مأوى الطائفة الدرزية اللي علاقتها مع العثمانية مش ولا بد. وقت فقدت العملة الورقية التركية قيمتها، فضلوا أهل حوران يضمنوا مدخولهم ويبيعوا قمحهم للي قادر يدفع بالذهب. وبال1916 الذهب كان بإيد الثورة العربية يلي على رأسها الأمير فيصل بن الشريف اللي مولينه الإنجليز. وإيه عفوقة، هيدا اللي معهم لورنس العرب ما غيره. فنطروا أهالي حوران وصول الأمير لأبوابهم واختاروا يبيعوه بدل ما يبيعوا الموكلين من قبل الدولة العثمانية. وهيك بحجب المواد الأولية عن السوق قل العرض بالوقت اللي الطلب كان بعده عم بيعلى باستمرار. ووقت نحكي عن الاكتناز بطبيعة الحال رح نحكي عن الاحتكار. واحد من أشهر الأمثلة على الاحتكار اللي كان عم بيصير والمحتكرين كتار هو قصة التاجر ميشيل سورسو الموكل من قبل العثمانيين بتأمين القمح لبيروت، واللي اشترى طحين ب40 قرش الرطل ورفض يبيعه بأقل من 250 قرش. ميشيل سورسو كان رجل سياسي، بس ميشيل سورسو كان كمان تاجر. رغم المبادرات شهدت كل مناطق لبنان وسوريا ارتفاع خيالي بأسعار كل المواد الأولية، شي شهدته كمان معظم السلطنة بما فيها اسطنبول. كانت غالية على الكل مش بس على الفقراء. رطل الخبز عشية الحرب العالمية الأولى كان سعره 8 قروش ببيروت. بداية من شتوية 1914 صار بس الرغيف الواحد يكلف 8 قروش. وبوقتها كان العامل الغير مؤهل بيقبض 10 قروش يومياً، يعني نهار شغل برغيف خبز واحد بده ينقسم على العائلة. بجبل لبنان والمتصرفية سجل الأب أنطون يمين أنه وصل سعر رغيف الخبز 125 جرام لل 25 قرش بصيف 1916. هالمعلومات موجودة اليوم بفضل خوارنة الجبل اللي سجلوا الأسعار وتقلباتها بطريقة دقيقة،
كرمال بكل بساطة يقدروا يديروا توزيع الإعاشة على المدى الطويل. لتتخيلوا شو يعني، خلينا نقارن هالأسعار بأسعار مواد أولية تانية مثل السكر أو الشعير يلي كان فيه حل محل القمح. كيلو اللحمة مثلا كان 135 قرش بأوائل 1917، وكل هالأسعار ما كانت أسعار السوق السوداء يلي كانت بأوج نشاطها بين المهربين والمكتنزين والمنتهزين. فلأول مرة بتاريخ لبنان صارت زراعة القمح مربحة أكثر من زراعة الحشيشة. أكيد الحشيشة إلها علاقة بالمجاعة. وقت العثمانية كانت الحشيشة الملقبة بحشيشة الفقرة مشرعة ضمناً. عم نحكي زراعة وتجارة وحتى الاستهلاك. فلتتصوروا قد ايه كانت عادة، كان المزارع والتاجر يدفع عليها ضريبة عادي جداً، مش مثل هلأ. تعطيكم فكرة إنه بإسطنبول كانت قهاوي تدخينها حوالي 60 مقهى، بس مع قلة المنتوج الزراعي وزيادة الطلب على القمح تحولت كتير من أراضي البقاع بهالفترة لزراعة الحبوب. وما رجعت المنطقة لزراعة الحشيشة إلا لسنة 1920 وازدهرت. بال 1929 وصل الإنتاج لل 500 طن، وبنفس السنة قرر الانتداب الفرنسي تجريم الحشيش، وبعدها لليوم. بس دايرة الأحاديث حول تشريعها بعد تقرير ماكنزي بال 2018. ما تحكوني عن المجاعة قبل ما الناس تاكل بعضها. يقال إنه هالجملة طلعت على لسان أحد القادة العثمانية، يا جمال باشا يا والي بيروت عزمي بيك. يقال، بس انقالت أو ما انقالت، عزمي أو جمال ما فرقت، لأنه الموضوع اللي استهتروا فيه صار بالفعل، الناس أكلت بعضها. ومن القصص الموثقة بشهادة الأب أنطون يمين بوقتها، ويلي أكدها نائب القنصل الألماني ببيروت بتقرير، قصة صارت بطرابلس وصارت سريعاً حديث البلد. القصة بتقول 4 نساء من بلدة حردين الشمالية نزحوا على طرابلس، حيث خطفوا وقتلوا وأكلوا 4 أطفال قبل ما يخبوا عظامهم. توقفوا النساء وماتوا بالحبس بعد أسبوع. وغيرها من الأخبار انتشرت عن أكل لحوم البشر خلال المجاعة، بس قليل القصص اللي قدروا يأكدوها المؤرخين. ولكن الأكيد إنه حوادث مثل هيدي إذا صارت كانت حليت من عزلة ونادرة. بس يمكن من أكتر الفظايع بالمجاعة إنه الموت ما عاد شي فظيع، صار شي عادي. فمشهد الجثة المتروكة لأيام بالبيت أو على حافة الطريق كان من تفاصيل الحياة اليومية لسكان المنطقة، والشهادات على هذا الموضوع كتيرة، مثل قصة الشاب يلي كان رجع على بيته مع رغيف خبز الإعاشة لإله ولبيه. شايف عجقة ناس قدام البيت، فلاقى حاله الشاب عم بيتمنى يكون بيه مات، هيك ساعتها بياكله حصته من الخبز. ولما وصل لسوء حظه كان بيه فعلا مات. يمكن وصلت هالبشاعة لذروتها وقت اتبعت منظمات الإغاثة الأجنبية سياسة الأفراد الجديرين بالمساعدة لتوزيع المساعدات على الناس. شو يعني؟ يعني وضعوا معايير أخلاقية إلى علاقة بظروف الأشخاص وتصرفاتهم الحالية والسابقة، حياتهم الشخصية، لتقييم إذا الأفراد بيستحقوا المساعدة أو لا. تبرير هذا البروتوكول كان بسيط، الموارد قليلة ولازم تتوزع بطريقة فعالة ومستدامة. فكانت الأولوية للأشخاص اللي بصحة جيدة نسبياً وقادرين ينجوا. الهدف كان إنه يوظفون بالمنظمات ليضمنوا استدامة الإنتاج. فبطبيعة الحال هالمعايير بتهمش المسنين، المعوقين، الجرحى، المرضى والأطفال، يعني أكتر ناس ما قادرين يساعدوا حالهم. أما الاعتبارات الأخلاقية فاستهدفت أكتر الناس يأساً، فتم رفض مساعدة الأشخاص اللي لجأوا لوسائل غير مقبولة اجتماعياً، مثل يلي مشان رغيف خبز اضطروا يبيعوا جسدهم أو يهجروا عيالهم أو يبيعوا أولادهم. كانت هالممارسات صعبة حتى على عاملي الإغاثة يلي كانوا عم يطبقوها. فبمذكراته بينظر فريدريك بليس من الكلية السورية البروتستانتية بمرارة على هيدي المرحلة، وبيتوقف على شناعة البروتوكول يلي بحسبه انجبروا يقرروا مثل الآلهة مين بيستحق الحياة ومين بيحكموا عليه بالموت. أسباب المجاعة من بدايتها لنهايتها ما بتختصر بسبب واحد. الأسباب بتترابط لتأزيم الوضع وتعقيد طرق تفاديها أو معالجتها. تتحمل الدولة العثمانية مسؤولية الحصار البري وسياساتها الخانقة لجبل لبنان وفشل إدارة التدابير لحل الأزمة. بينزاد إلى المسؤولية على دول الوفاق بطليعتهم بريطانيا وفرنسا وروسيا على قرار الحصار البحري التعسفي. وبركي الأصعب بمواجهة الحقائق هو الاعتراف بمسؤولية التجار المدنيين الانتهازيين يلي استغلوا الوضع على حساب مآسي أبناء وبنات بلادهم. ابتعاد عن هالفكرة هو عودة لنمط المظلومية وخطاب اللبناني اللي انكتب له المآسي. أخذ العبر ضروري، لكن تحميل المسؤولية أساسي، وهون أهمية مراجعة التاريخ. التاريخ مش ضروري يعيد نفسه. تبسيط الأحداث وتعليبها وتخزينها بمقابر التاريخ سهل، بس كمان خطر لأنه منجر أخطائنا ومرتكبيها. ومثل ما التجارب برهنت لنا بلبنان، الاستعجال بيطوي صفحة الماضي بلا قراءتها مغري، بس ما بيطعم خبز.
كفى